مرحبا بكم في قناتي. قبل أن نبدأ لا تنسوا اللايك والاشتراك بالقناة وفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. كيف تخلي مقاطعك على التيك توك يضرب explore، يعني يزيد عندك مشاهدات وتفاعل باللايكات، يعني أول ما نزلتها ساعة أو ساعتين بيكون ضارب explore. أنا جبت لكم طريقة جديدة وسهلة جدا. أولا ادخل على الجوجل، ثانيا اكتب هذه الجملة رح يظهر لك على الشاشة، اسمه تيك توك Creative Center. بعدين اضغط على البحث واختار أول رابط أمامكم. أول ما يفتح معنا اضغط على ثلاثة شخطات في الأعلى باللون الأحمر، ثم اختار كلمة hashtags، اضغط عليها وهنا راح يظهر لك كلمات أو هاشتاج للضاربين ترند في التيك توك. شايفين في عنا new الأول وحدة، وفي عنا الثاني وحدة، وفي عنا الثالث وحدة، في عنا velocity، وفي عنا Mother's Day، وفي عنا كلاسيكو. هودي ضاربين الترند. okay شباب، كل يلي عليك تدخل التيك توك، تضغط على علامة الزائد في أسفل الشاشة، واختار أي فيديو مدتها قصيرة في التحميل، ثم نضغط التالي. بعدين في عنوان الفيديو نكتب الهاشتاجات اللي طالعين ترند. خلينا أول شي نطلع ونفوت على البرنامج. عنا أول شي velocity، نرجع نكتب velocity في velocity، نحط هاشتاج تاني. شو عنا، شو التاني؟ Mother's Day، Mother's Day 10.6 بليون مشاهدة. okay، وفي عنا ثالث هاشتاج كمان بناخدها. اكيد كل اسبوع او كل شهر بيكونوا حيتغيروا لان بيصير في ترند جديد. في عنا كلاسيكو بالعربي، كلاسيكو في على 709.6 مليون مشاهدة. كبسناها وهيك صار فينا ننشر الفيديو. ولا تنسوا تضيفوني على التيك توك، أنا بفتح بثوث مباشرة كل يوم على التيك توك. أنا داعم حسابات، بدعم كل الحسابات، وهيك بيكون أفضل طريقة للضرب الفيديو ال explore، ولا أسهل من هيك. إذا حبيتوا الفيديو لا تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعلوا زر الجرس ليوصلكم كل شي جديد. مع السلامة.